السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم معايا في قناة Cuisine et Vlog. اليوم غنحضر معكم طاجين الكفتة بمطيشه والبيض، كيجي رائع ولذيذ بزاف وسريع، كيوجد في دقائق معدودة. طاجين قطعت بصله متوسطه وجوج مطيشات وواحد الريس ديال الثومه، كنزيد عليهم العطريه، ملح، كمون، شوية الخرقوم، شوية التحميره، وشوية الابزار، وشوية السكينجبير على حسب الكمية اللي بغيتو، وشوية د الربيع غنضيفو من بعد. كنحرك الكل وكنخليهم يتشحروا في ديك الزويته. كنسد الطاجين، كيتشحروا، كتنزل ديك المطيشه والبصله، ومن بعد عاد غنضيف الكفتة. كما كتشوفوا هنايا نزلات مطيشه والبصله وندمج الخليط كامل مع العطريه. هنايا ضفت الكفتة اللي درتها كويرات صغار. من بعد ما كنستف الكفتة في الطاجين كنسد عليها شوية طيب، ومن بعد كنضيف البيض وكنخليه يطيب شوية، وبالصحه والراحة. ها هو الطاجين ديالنا موجود.